باب في بيع فضل الماء. بشان مرة ترفع بربرون جرا مونجرو وانجو. حدثنا عبد الله بن محمد بن نفيل يدنا داود بن عبد الرحمن العتار عن ابن دينار النبي من حالي عن اياس بن عبد ان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع فضل الماء. باب في ثمن السنور. حدثنا ابراهيم بن موسى الرازي حدثنا ربيع بن نافع ابو توبه علي بن بارك قال حدثنا عيسى قال ابراهيم واخبرنا عن الاعمش النبي سفيان جابر بن عبد الله النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الكلب والسنور. حدثنا احمد بن بلد عبد الرزاق بن عمر بن زيد صنعاني انه سمع ابا الزبير عن جابر ان النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن ثمن الهرة. باب في اثمان الكلاب. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا سفيان عن الزهري عن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم انه نهى عن ثمن الكلب ومال البغي والوان الكائن. حدثنا الربيع بن نافع وابو توبه حدثنا عبيد الله يعني ابن عمرو بن عبد الكريم عن قيس بن ابتر عن عبد الله بن عباس قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب وان جاء يطلب ثمن الكلب فاملا كفه بترابا. حدثنا يوم ابن مالك ساي بربادا سيرزي قنيو فيه بيجي مالك خايف جي لور كجيتو بكنا جاندي وديني ستوكا قبامي سيجاني هيا. حدثنا ابو الوليد بن تعالى سجدنا شعبة اخبرني عون بن ابي جهيفة ان اباه قال ان رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثنا احمد بن صالح حدثنا ابن وهب بن معروف بن سعيد الجذامي ان علي بن الرباع اللخمي حدث انه سمع ان علي يقول علي جاني علي يقول علي المرباع اللخمي قجان حدثه معروف فاسوي قال يقول سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحل ثمن الكلب ولا هلوان الكائن ولا مال البغي. باب في ثمن الخمر والميتة. حدثنا أحمد بن سعيد بن عبد الله بن وهب بن معاوية بن سالم عن عبد الوهاب بن بختنا عن ابي الزناد عن ابي هريرة ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ان الله حرم الخمر وثمنه وحرم الميتة وثمنه وحرم الخنزير وثمنه. حدثنا ابو بن سعيد حدثنا ليس عن يزيد بن ابي حبيب عن عطاء بن ابي رباح عن جابر بن عبد الله انه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح وهو بمكة ان الله حرم بيع الخمر والميتة والخنزير والاسلام. فقيل يا رسول الله رأيت شوم الميتة فانه يطلى بها السفن ويدهن بها الجلود ويستصبح بها الناس. فقال لا هو حرام. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عند ذلك قاتل الله اليهود ان الله لما حرم عليهم شوما اجملوا ثم باعوا فاكلوا ثمنا. حدثنا محمد بن بشار حدثنا ابو عاصم عبد الله بن جعفر يزيد بن ابي حبيب قال كتب الي عطاء عن جابر لم يقل هو حرام. حدثنا مسدد عن بشر المفضل وخالد بن عبد الله حدثهم المعنى خالد الحذان عن بركة قال مسدد في حديث خالد بن عبد الله عن بركة ابي الوليد. ثم اتفق عن ابن عباس قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا عند الركن قال فرفع بصره الى السماء فضحك فقال لعن الله اليهود ثلاثا ان الله حرم عليهم الشوم فباعوها واكلوا اثمانا وان الله اذا حرم على قوم اكل شيئا حرم عليهم ثمنه. ولم يكن في حديث خالد ولم يكن مسدد ولا رأيت وقال قاتل الله اليهود. وقال مسدد ما في حديث خالد قاتل الله اليهود جيجو. حدثنا عثمان بن شيبة قال حدثنا ابن ادريس ووكيع وعن طلحة بن عامر الجعفري عن عمر بن بعد التغلبي عن عروة بن المغيرة بن شعبة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من باع الخمر فليشكس الخنازير. نمني برشو غرغرو قرقرو سالال غلو تجن فليستهل الاكلا جيجو. اكنيچو مانانسي نمني قرقرو غرغرو فليشكس الخنازيران مكسان تكاو هادون قرقرو اكلتو مشكس بوجن نسل اريد تيا اكنيچو فرشو غرغري قرقرو سالال غلو تو يجور مانانسي فليستهل اكلا جيجو مانان تيا ناكلتو جيجو قرقرو كنيچو نالال غلو تو جيجو مانان. حدثنا مسلم بن ابراهيم حدثنا شعبة عن سليمان عن ابي الدحى عن مسروق ان عائشة قالت لما نزلت آية الاخر من سورة البقرة خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم فقرأهن علينا وقال حرمت التجارة في الخمر. حدثنا عثمان بن شيبة حدثنا ابو معاوية الأعمش في اسناده ومعناه وقال الآيات الاواخر في الربا. باب في بيع الطعام قبل ان يستوفي. حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك عن ابن عمر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ابتاع طعاما فلا يبيعه حتى يستوفيه
استوفيه. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن رافع عن عمر أنه قال كنا في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبتاع الطعام فيبعث علينا من يأمرنا بانتقاله من المكان الذي ابتعناه فيه إلى مكان سواه قبل أن نبيعه يعني يأخذ جزافا جلما جتو. حدثنا عمد بن بلدنا يحيى عن عبيد الله بن عن عمر قال كانوا يتبايعون الطعام جزافا على السوق فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبيعوه حتى ينقلوه. حدثنا عمد بن صالح بن عمرو عن المنذر بن عبيد المدني أن القاسم بن محمد حدثه أن عبد الله بن عمر حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يبيع طعاما اشترى بكيل حتى يستوفيه. حدثنا أبو بكر وعثمان بن أبي شيبة قال حدثنا وكان سفيان عن ابن طاووس عن النبي عن ابن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ابتاع طعاما فلا يبيع حتى يقتله. زاد أبو بكر قال قلت لابن عباس لما قال ألا ترى أنهم يتبايعون بالذهب والتمر مرجا. على ملام بودا فما تنجي. حدثنا مسدد وسليمان بن حرب قال حدثنا عماد بن حوادثنا مسدد حدثنا وعماد هذا لفظ مسدد. ملام بودا فما دا بلان فرني ورقه فرتني ورقه غرغرو جامتيدا خارجيت فرته بلادي مبر ملام بودا فما جرادا. وهذا لفظ مسدد عن عمرو بن دينار عن طاووس بن عباس قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشترى أحدكم طعاما فلا يبيع حتى يقبضه. قال سليمان بن حرب حتى يستوفيه. زاد مسدد قال وقال ابن عباس وأحسب أن كل شيء مثل الطعام. حدثنا الحسن بن علي بن عبد الرزاق بن معمر الزهري عن سالم عن ابن عمر قال رأيت الناس يضربون على يد رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتروا الطعام وجزافا يبيعوا حتى يلغوا إلى رأله. يلا يبيعوا جتو. حدثنا محمد بن عوف التائي حدثنا محمد بن خالد الوهابي حدثنا محمد بن اسحاق عن الزناد عن عبيد بن حنين عن ابن عمر قال ابتعت زيتا في السوق فلما استوجبته لنفسي لقيني رجل فاتاني به ربحا حسنا فاردت ان اضرب على يدي فاخذ رجل من خلفي في ذراعي فالتفت فاذا زيد ثابت فقال لا تبيع حيث ابتعته حتى تهوزه الى رالك وان رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى ان تباع السلع حيث تبتعه حتى يجوز يهوزها التجار الى رحالهم. باب في الرجل يقول في البيع لا خلافة عند البيع غوري. حدثنا عبد الله اغو غرغرو نمدغون انجلو يچانا مغرغره. حدثنا عبد الله بن مسعود عن مالك بن عبد الله بن دينار بن عمر ان جلما جتو قدر سيخم بكم. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا بايعت فقل لا خلافة. فقال الرجل اذا بايع يقول لا خلافة. حدثنا محمد بن عبد الله الأورزي وابراهيم بن خالد وابو ثور الكلبي المعنى قال حدثنا عبد الوهاب قال محمد عبد الوهاب بن عطاء اخبرنا سعيد فقد انقذ عن انس بن مالك ان رجلا نادى رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يبتاع فيه وفي عقدته ضعف. اي سمو صادنا خيست كشو لا في النجر جان كان ضعيف الأكل أكلتنا ضعيفة يدود جمجان. فأتى آله نبي الله صلى الله عليه وسلم فقالوا يا نبي الله اجر على فلان فإنه يبتاع في عقدته ضعف فدعا النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا نبي الله إني لا أصبر عن البيع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن كنت غير تارك البيع فقل ها وها ولا قال أبو ثور عن سعيد باب في العربان. أبي وأن جان كيسة الناس. حدثنا عبد الله بن مسعود قال قرات على مالك بن انس انه بلغه عن عمرو بن شعيب بن النبي عن جدي انه قال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بيع عربان. قال مالك وذلك بما نرى والله اعلم ان يشتري الرجل العبد او يتكارى الدابه ثم يقول اوتيك دينارا على اني ان تركت السلعه او الكراء فما اتيتك لك. باب في الرجل يبيع ما ليس عنده ودنا وسدنا ابو عانة عن بشأن نبي كم يتنيا تنامسين كما ميشتك غتي غوته بيتا ابدي تخنت يوم كان نفوتات مو مالنا كون كايت ماجا سرام فدو فدي جماده من مر بيتا مالك غارشي كما تخنا كم نكو يونا تشينا فمو سما فيا قد سي دور كدا وني كسيسن نما هيتي سي دلغن ما دور كتي سي حدثنا مسدد ندنا وعانة عن ابي بشر عن يوسف بن ماهك عن حكيم بن زاب قال يا رسول الله ياتيني رجل فيريد مني البيع ليس عندي فابتاعه له من السوق. فقال لا تبي ما ليس عندك دنا زيرنا بدنا اسمع لنا يبدني عبد بن شعيب بدني ابي نبي حتى ذكر عبد الله بن عمرو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلزم سلف وبيع ولا شرطان في بيع ولا ريب ما لم تضمن ولا بيع ما ليس عندك فهو في شرط في بيع. غرغره شرطي غرغره خيستات. حدثنا مسدد ندنا يا باب في شرط واحد في بيع جتان شرطي ذاك غرغره خيستات. عن حدثنا مسدد ندنا يعني ابن سعيد بن زكريا بن عامر بن جابر بن عبد الله قال بعته يعني بعيره النبي صلى الله عليه وسلم واشترته حملانه الى علي.
أنقر دكيتين في قال دانجي في آخره تراني إنما كستك لعذاب نبيل بجملك أتزنني سبونا سيتي أن كان يسر رائرسو نانجي لعذاب بجملك خذ جملك وثمنه فهما لك إنما ما كستك سنة سيتي أن كان يسر رائرسو في العقد دي في العقد غرغرة خيسا كان يسر رائرسو سيتي قال خيف رجولاف خذ جملك وثمنه فهما لك قال خيتي بما لك أسود لجو تسيبنا أجي باب في عهدة الرقيق عهدة رقيقة واسمى قبرم واسمى قبرا حدثنا مسلم بن ابراهيم حدثنا ابانا قال عن الحسن عن عقبة بن عامر ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عهدة الرقيق 3 ايام ويا سدي جنا حدثنا هارون بن عبد الله حدثني عبد الصمد حدثنا امام قال باسناد ومعناه زاد ان وجد دام في 3 ليالي رد بغير بينة وإن وجد دام بعد 3 كل بينة أنه يتراه وبه هذا الداء ركوب خنا كمون بتجيرا قاتل بتقول يا سدي مو واسنة تقبتي ويا سدي خيس يو ديبس ركوب ركه والرقام بل ديبس ويا سدي بو دمو رقا ركوب خنا أنجيتين بتجو سون يو جنجلج قال أبو داود هذا التفسير من كلام قتادة أيه شرب الله